حرقوا مزقوا لا تبقوا حرقوا مزقوا لا تبقوا حرقوا مزقوا لا تبقوا حرقوا مزقوا لا تبقوا حرقوا مزقوا تبقوا حرقوا مزقوا لا تبقوا حرقوا مزقوا لا تبقوا التطبيع خيانة أمانة التطبيع خيانة التطبيع خيانة فلسطين أمانة التطبيع خيانة أمانة التطبيع خيانة أمانة خيانة فلسطين أمانة حرقوا مزقوه لا تبقوا حرقوا مزقوه لا تبقوا حرقوا مزقوه لا تبقوا حرقوا مزقوه لا تبقوا حرقوا مزقوه وحرقوه مزقوه لا تبقوا حرقوه مزقوه لا تبقوا حرقوه مزقوه لا تبقوا باسم مجموعة العمل الوطني مجلس فلسطين نعلن دائما مجددا رفضنا للتطبيع الصهيوني بالمغرب ووفاءنا لقضية الوطن وقضية الأمة وقضية فلسطين وكل خطوة تطبيعية هي خطوة